اضافه الفرينة للخليط تاع les quiches. كما راكم تشوفوا في الفيديو نضيفوها على دفعات. نضيف الدفعة الاولى ونخلط مليح، ومن بعد نضيفوا الدفعة الثانية. مع نديرو sachet تاع الفرينة مع الخليط جيدا، نخلطوها مليح باه نضيفو اكيد الدفعة الثانية. الخليط الاولاني اللي تبغي تنكهو دير مغرف تاع la moutarde، دير زعتره، les épices. انا بحكم قلت لكم مشروع ما نخدموش بالنكهات، نخاف كاش زبونه ولا كاش واحد من الزبائن يتحسس لي على هذه، ما نبغيش نكهو، نخليه هكذاك، ندير الملح فقط. الفرينة نديرو على دفعات، ما نديروهاش مرة واحدة. قلنا الفرينة نقسموها على دفعات، نخلطوا الدفعة الاولانية اللي نديروها حتى نخلطوها جيدا، ندخلوها مليح في الخليط باه نعاودو نضيفو الدفعة الثانية. هنا شوفوا الخليط كيف راه داير، هنا ما تخافوش، يعني مش داير ما فسدناش الخليط ولا. قلنا بحكم المارغرين والزبده، المارغرين والزبده راني بديت نخلط parce que الصيام، التعب تاع الخدمة برا، نزيد عندي طفله بسلامتها تتربى، عندي ثلاث بنات وحده تتربى. نضيف الدفعة الثانية، ايوا هكذا. وري ماما شي عندها، خبي خبي بنتي حتى نغرسوهم. نحاولوا نخلطوا فقط بصبعتينا باه ما يديرلناش العلك الخليطه تاعنا. كنت الكمية هنا راهي كبيرة بزاف، تعيي شوية في الخلط. نعم شكون بيان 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 دوك نجي لك. كما راكم تشوفوا نخلطوا غير بيد واحدة، اليد الثانية نخلوها نظيفة باه نتستيو بها العجينة. نشوفوا العجينة باليد الثانية، ما نقدروش نضحك، نعرفوا القوام تاع العجينة باليد هذه، هذه خلطت وهذه تستي. لكم العجينة هنا راهي ما شاء الله كمية كبيرة. على بالي بلي هادو 2 jours ولا 3 jours تخرج هاد الطلبيات، تخرج هاد العجينة، مع اني درت لهم اسعار في متناول، مخصوصة شوية فقط. قلت لكم اني دايرت لهم اسعار في متناول الجميع، السعر دورو دزاير complet ما تلقاوه عندي انا فقط. راني متاكدة شحال راني نقول، والله راني متاكدة شحال راني نقول. هكذا الفرينة نصفوها على جال، راكم عارفين الفرينة نقدروا نلقاو فيها حوايج، خاصة تاع اللي يخدموا المشاريع تاع الشكاره الكبيرة هذيك تاع 25. خلاص لهنا العجينة راهي واجدة. الجزء الثالث تاع الفيديو نشوفوا طريقه التشكيل، قلنا نشوفوا طريقه التشكيل في les moules. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.